نهارك سعيد. نهارك طيب. توا شنو الناس الكل تلوج على القناريه؟ شنو حكايتها القناريه دي؟ القنارية هذه يوما ما قعد عندي شيء، أموال الكل تفرتت وانتهى عليها الأمر. أنا قعدت مستحفظ على 5000 دينار، قلت نعمل بهم الآخر مشروع. شريت 404 bâchée 3 ملايين والزوز، قلت نمشي نعكعك بيهم. نصحني خضار، قال لي برا بابا، انا توا طاحتك القنارية الحمراء العنابية، برا امشي توا فرصة مادام هي عالجدة طاحت ولو سومها غالي، اقصد ربي وربي معاك. وين هالقنارية؟ قال لي توا من ولاية منوبة انا تمشي للجديدة ولا للعزجة ولا الاوتيك، امشي سبالت من سبالت بن عمار وانت قاصد ربي، انا مزروعة يمين ويسار. قصدت ربي ما قلتش في الثنية كذا، تبرم دخلت لك العوسجة العجة، نلقى مصلي على النبي يا شيخ قنارية ما صارت الشكل، حمراء مسكرة وامورها واضحة. نلقى زوز ولاد يضر لي إخوة، حيد يمكن يلعب في 30 35 وفرق خوه صغير. السلام عليكم. السلام عليكم. شنو هذه؟ ما تبيعوا منها؟ ايه. قال ما الواحد حاطينها ملبع. قداش السوم؟ قال لي التزينة على 3 دينارات. قلت له راني بادي جديد وبرا يا وخيا دارينا شوية وخل نقصدوا ربي وتو نولي نتعامل معاك وامورنا هذه. قال لي صار ما سمعتنيش ايش قلت لك؟ قلت له لا. قال لي قلت لك 3 دينارات التزينة يا حاج، كان ساعدك الوضع تفضل، ما ساعدكش برا ربي معك. وانا قلت انه باش ربي نلقاو بليصه اخرى كذا. عملت دوره وعاكله ما لقيتش النوعية اللوكس كيما هذه. رجعت، الله عينكم، جاوني الزور صح لك. قلت لهم ما هو صح لي، مش ناخذ، بقينا كان فما امكانية اخويا دارينا حتى ب 2000 ونص 2700 باش. قال لي يظهر لي انت ما تفهمش بالعربي. قلت له ما لا باش. قال لي ما تفهمنا 3000 اخوي، مش تقعد انت توا هكا ماشي جاي، قلنا لك 3000 انتهى الامر. قلت انا باش نعمل لهم هالزوايز هذوما؟ برا نمشي نسهل على البير ابو كرش ومش نلقى. واحد نعتني قال لي هون فما عطار غالي يبيع مكرونه وكسكسي وبير ابو كرش وحكوك وفارينه عطريه وبيع خمر. هاي الله عينك يا زلمة. قلت له عبي لي 12 دبابز ابو كرش. قال لي تفضل، ما نعرفكش حس الوضع. بعد قلت له برا يا ولدي ما بداش دبابري، خوك حاجته بيهم توا مش يركع بيهم دماغ وربي معاك. عبيتك ببسات ورجعت نفس الثاني. هاي شنو رجعت اخويا مرة اخرى؟ قلت لهم رجعت صح لك ب 3000. قلت لهم حتى اكثر، اني معك، اني ركزت، اني مش نشري انت. هاي نقصدوا ربي نقصدوا ربي، هزوك الشارع وكل فهمتني، والمجلة باش يقصوا الكناري وقصدوا ربي، بداوا يرحيوا فيها رح وبداوا يقدسوا قدام الكعبة. هاو جاني الفرخ الصغير، قلت له يا ولدي جاني اخي ما تشربش؟ قال لي والله مرة في عرس ولد عمي ولا شنو، توا لا عمك لا خالك. قلت جاني وراء الكرهبة انا، قال لي رانيش خويا ما يراك حد الا ربك، اقعد لي هنا اعمل ضريبة من هذه. عمل له ضريبة عجبه الجو. ارجع جاني الكبير اللي بيه العم اللي حاجتي بيه اللي قرني جاء تيجاني منه جاء في شربت قبل. قال لي إيه في عرس شنو؟ اما قال لا طايح اكثر من الوقت. قلت له اليوم هاك مستبدع في نعيم الوقت ضيع والوقت امورك هانية. وجاني وراء الباب قال لي رانيش انت خويا ما يراك حد الا ربي جمل هذه. قلت له كرينو عداه مش تبدا شايخ امورك هانية. ضربها كرينو وتعد جا صغير. قلت له يجي كمل شطرك، كمل شطره. جانا كبير وحاده نحب نطيح الكبير قبل كبير هو اللي قهرني. عمل لك عيبته. جا صغير حايب الرافع الشارية ولا تعوق. قناريه جاية من غير قصان بعروقها. باب باب باب، قلت برني نفك نهاري اليوم بعروقها ولا كيما يحبوه. اجاك الصغير جاي كمل تو لعب في الرابعه، الكبير في الخامسة وكريم ما هربتش. قلت له دابوز كي يشرب ب facilité يقعد واحد. قلت له كرينو باش يتجوج ويرجع هاك المجلة، مرة جيبها قنارية، مرة جايب بصل، مرة جاب زرعين اللفت. يا ودي قلت له خذيت قنارية، قال لي انت ناس طيبة وامورك هانية. قال لي هز على بعضه ود حلال ياسر انت، والله نعيم اليوم. قال اليوم النهار قال لا اللوج عليه. الرباط. قلت له اكثر منه النهار اللوج عليه اني اليوم يا اخي. هيدا بها قد السهر طلعت السلعة وراء الكرهبه طالعه للسماء صب. يا اخياتي قلت يجيش حد من اهاليهم هذوما مول الثانية ولا ابوهم ولا حد قرقع اليوم. هاي يزي، قلت لهم. قالوا شنو يزي؟ انت باهي وطيب ومازلنا هاتش عندك ش مازال؟ قلت له اللي جبتوه والسبناري جات وقنارية جات وقلت. قال لي على بعضه واحسبوا برا مش نداريو. طلعت نحسب، هاي 6 7 بالتزيني مدون، 8 11 9 10 12 17 9 10 11 12 17 9 10 11 و24، ما تورطش، 24 شهرين، 24 9 8 9 10 11 12. حاسبتهم مع 30 طزينة، لوحت 40,000، 20 هز الهواء و20 بارك عليها السيد الكبير. لحظة اني démarrit منه ونسمع بخبر عاجل، قالوا ما امهم جات. قالت له هي ضافت الثاني، قال نباع فاوعة والله تحت الثلاثة لنحينا له دور والفلوس. يا كريم على خوه يا قاخ خابط دايم الله ولا فلوس فلوس. قات 20 تحت راس والاخرين وتمشي عندها في العريشة بين سيكوندي زلات هاي الكعبورة متاع غنم. وقت لها وحلت للكبير العياط في الدوار كل الدنيا خاف، الجيران جات والحارسة. يا ودي قالت لها مغربة ما صارت ثانية نسقيو فيها 7 شهور، تلهوت عليها مواطن قول هو اللي زارعها، ما خلى فيها شيء وخلالي هزوز ملاقيط ملوحين راس جنب. عاداني مازلت حاجتي فيها. هاك الصغير ضرب يجي 9 غرز في راسه. والخبر وصلني، قالوا لي تبيع تو انت طايح اكثر من واقف في البلاد. هاك الكبير شنو احواله؟ هذاك قالوا تو ما فاق عنده 20 يوم في الانعام. مازلت تحب.